شنو استاذ ماهر، شوكت نسافر انا وياك؟ يوم الجمعة ان شاء الله رايحين الى وين؟ اربيل. اربيل. شنو هالدوخه؟ شنو؟ خلي نشتغل. هاي معزوفه غربية طبعا. احمد عازمني اليوم، هاي عزيمة مال واحد ابن عشاير. ناصر شنو رايك بالعزيمه؟ وانا متعود على الطيارة. ابغى الطيارة هذا اكل. عم خلف شكرا ماهر. اشكرك حبيبي على العزيمة. لا احنا قال بالطيارة اكل مال الطيارة. عازمنا على اكل مال الطيارة ماهر احمد. صحيح. تعال تعال اصلا تعال شربك. هذا اكل مال الطيارة عزيمة ماهر ولا لا؟ الله عليك تعال. ماهر احمد عازمني اليوم، هاي عزيمة مال واحد ابن عشاير. ناصر شنو رايك بالعزيمه؟ وانا متعود على الطيارة. ابغى الطيارة هذا اكل مال. عم خلف الله خلف الله على نصرة البدر جاب لنا اكل عطيب. سنة ما الله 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 عليك يا الله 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 يا بطل. الله يا بطل، حلو صوتك نصرت. عفوا اسمع. الله خلف الله على نصرة البدر جاب لنا اكل عطيب. اسمع الشعر من الغالي المبدع راسم بالكلمات. جيتك معتني دارك طلعوا بايعين البيت. يشتغلوا لي قد بغيابي من فدوى الاخلاق اصحابي. شطاري تكون بظهري ما بيهم زلمة يدق بابي. ابعدوه. اهلا حبايبي، طبعا كان عندي تصوير فيديو كليب اجلته بسبب واحد، لانه ما عندي فلوس، لان يوميا يمي اغديهم واعشيهم. تفضل يا اخوان، تفضل باعوا باعوا. اهم شيء كل واحد يجيب اكله وياه. وين جاب؟ هذا كذب الناس كلهم هذول اللي متابعينك متابعيني ويعرفون انت من واحد كذاب. السلام عليكم. السلام عليكم. لقيت طريقه شلون اخلي اصدقائي يهربون من منزلي. هيا. وين؟ قرقور قرقور. طيب قرقر راح يجي يمي. تعال حبيبي واخويا وتاج الراس الذهب ابن الذهب، يعني قصي عيسى. حبيتك والحلم ما موجود. حبيت تدزوا لي اياه. اسمع الشعر من الغالي المبدع راسم بالكلمات. جيتك معتني دارك طلعوا بايعين البيت. يا بعد على الخير على المعالي الجديد. اشكرك رحم الله والديك. تعال حمودي. تعال تعال ابويا. تعال حمودي، تعال حاجيك عمك. تعال احكي روح. صاحب المحل نفاضه ما عنده. تجيب لنا نفاضه. يلا ابويا يلا حرك ايدك. يا كل البيع بالتراب للبيع. يا هذول مالات مار احمد اللي يريدهن باع واحد خليه قال عين شنو 50؟ عندي واحد على العراق ب 12 ورقة، قلت له جيبه خليه يجيبه. والله كريم. هذا النمر مالتي شوفوه. باعوه هذا الببغاء يضوج من كريستيانو رونالدو. هياته. لفوش لفوش معود لفوش. قصي عيسى لقيناه هنا على الشط. جميل على الشط قاعد يكتب كلمات رومانسية. الله اضربه ببكم ببكم واخليه يوقع بشط العرب. شط العرب شنو هاي بنهر دجله؟ دجله دجله. راح اصيد هذا البط السعيد. تعال تعال مورتم تعال. هلا وسناب ماهر احمد. هلا وعيني، شلونك حبيبي؟ ماهر السيدي دزينا اجيب صمون. الزعيم ماهر احمد. فدوى قلبك استاذ حسين المهاري العالم، اكيد الموزع الراقي منير جعفر. زين انا شو اقدر احط؟ ترقبونا بعمل جديد، الحان احمد وكلمات اكيد حسين الميالي، توزيع منير جعفر. انيش لاحق وياهم. دوني تبقى دوني والله. هاي حفلة 1995. يا ليل دانا يا ليل، يا ليل دانا يا ليل، ناسي هوانا يا ليل، ناسي هوانا يا ليل، ويا عزناسي ليش انت ناسي، ويا عزناسي ليش انت ناسي، طين حبك دليل، طين حبك دليل، يا ليل دانا يا ليل، يا ليل دانا يا ليل، يا ليل دانا دانا دانا، يا ليل دانا دانا، يا ليل دانا دانا دانا، يا ليل دانا دانا دانا. هاي لازم عندك سوبر 5. والمصور يروح على البواله هيجي. هاي جد احد الشباب. يا حبيبي يا فلوسي جيبهن. حبيبي الكبير احمد سلطان نور بغداد، حبيبي في القلب العالم منير جعفر، الكبير ماهر احمد، فدوى قلبك ابو علاوي. سلمي هاي العلم، انت علم برنس حبيبي. حبيبي بالعافية عليك، سيارة جديدة. الله يعافيك. بعد ايش؟